الو. الو. Bonjour. اهلا. يي، شو بكي؟ معصبة ومش طايقة حالي. شو صاير معك؟ زهقانة بالبيت، بدي شي يسليني ويزيد مدخولي، شو بعمل؟ يي، ولا أهين من هيك. سمعتي عن أوريفليم؟ أوريفليم؟ شو هي هي؟ شو بتعمل؟ أوريفليم هي شركة سويدية بلشت سنة 1967، يعني صار عمرها 50 سنة. العمر كله. وصرنا موجودين ب65 دولة. من تقدم لتقدم. أوريفليم مختصة بمستحضرات التجميل، تعتني بكل أفراد العائلة من الصغير للكبير. مستحضراتنا طبيعية من الدرجة الأولى وطبية كمان. ايه، وشو خصني أنا بهيدا الموضوع؟ ولي كيف شو خصك؟ اسمعي اسمعي، أوريفليم بتقدم لك فرصة عمل معهم والانضمام لفريقهم. واللي هي؟ أول شي فيكي تاخدي غراض شخصية إلك ولعائلتك. تاني شي فيكي تاخدي غراض من الشركة وتبيعيهم لرفقاتك، جيرانك، قرايبينك. بتكوني عم تاخديهم جملة وعم بتبيعيهم بربح بيبلش من 23% وبيوصل ل 80%، وهيدا غير العروضات والهدايا. وكل ما يزيد بيعك من مستحضراتنا بيطلع لك كمان بونص. وكل شي بيشتغله فريقك خلال الشهر انت بتتكافئ عليه مصاري كاش من الشركة، وكل ما تكبري فريقك كل ما تربحي أكثر. كتير حلو هيدا اللي انت عم بتقوليه. أكيد كتير حلو، وهيدا البونص بيحقق لك كل أحلامك. يعني رح أربح مصاري كتير كتير ورح أجيب كل اللي بدي إياه. طب ليكي ليكي، خليني هلا أروح أنا أتسجل بأوريفليم. يلا bye bye.